مسخ شوية. نفرغو الماء تاع رادياتور. شوية مسخ. واش نديرو؟ الماء تاع القرعة رايح منه في التيو. نفتحو هذا. هكذا نخلو الماء تاع القرعة هذا يتفرغ كما راكم تشوفوا، تتفرغ كاع نقوها. ومن بعد الماء تاع الرادياتور ثاني نفرغوه. تشوفوا هذا tuyau نفتحوه هنايا بتورنفيس. او كاين tuyau من تحت ما نقدروش نفتحوه. ها tuyau هذا تاع رادياتور. هاي جبت tuyau. سخون شوية خاش هذا وين قريت يخرج tuyau منه من الموتور. الماء ثاني يخرج من الموتور كما راكم تشوفوا مسخ. دوكا نفرغو الماء. الرادياتور تاعنا مليح يخرج هنا. تطلع من تحت تجبد هكذا. نقوها بشيفونة.